السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم أصدقائي أخوتي بالله؟ اليوم معنا طريقة إصلاح إيميل لهاتف إنفينكس 08 أو 08. الهاتف مثل ما شايفين إنفينكس إكس 687. طريقة إصلاح الآيمي عن طريق DFT برو تول. أول شي بنعمله بنطفي الهاتف. بعد إغلاق الهاتف نتوجه على خانة ميدياتك. من خانة ميدياتك نختار ميتا مود، نعلم على إصلاح الإيميل على ريباير الإيميل الأول والإيميل الثاني، بنكتب الإيميل المراد إصلاحه. بعد كتابة الإيميل الأول والثاني بسم الله مثل ما اتفقنا كل مرة، توكلنا على الله، بنضغط على ستارت ونوصل الهاتف باليو اس بي بالشكل التالي. هو مطفي. بشكل تلقائي DFT برو تول هتقوم بالوظيفة وتاخد الهاتف على الميتا مود مثل ما شايفين، وتتولى المهمة بدون أي أخطاء بإذن الله. ننتظر شوي مثل ما شايفين. الإيميل القديم إصلاح الإيميل الجديد بهالبساطة. إن شاء الله يكون الشرح واضح ومفهوم. دمتم بخير وفي رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.